السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي وكبد. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن الفيروس المضخم للخلايا. هذا الفيروس احنا بنسميه سيتوميجالو فيروس، وهذا الفيروس منتشر، يعني بيبقى موجود في حوالي 50% من البشر، فده ما يخليناش نقلق قوي منه. ولكن الخطورة بتكمن في ان هو ممكن يصيب بعض الاشخاص اللي هم عندهم ضعف في المناعة، وده ممكن يؤدي الى مشاكل ومضاعفات خطيرة. لكن الشخص العادي اللي مناعته كويسة، ده ما بيتأثرش بهذا الفيروس. وهذا الفيروس لو جاله لأول مرة ممكن يحصل له ارتفاع في درجة الحرارة، تورم في الغدد الليمفاوية، التهاب في الحلق، يحصل له إعياء في الجسم، تعب عام. وده ممكن لو خد مسكن زي البروفين أو الباراسيتامول، أو خد قسط من الراحة، أو شرب سوائل دافية، بيتحسن وبيبقى كويس. لكن المشكلة بتحصل لو هذا الفيروس أصاب أشخاص عندهم ضعف في المناعة، زي الناس اللي هي أساسا بتاخد كورتيزون فترات طويلة أكتر من 3 شهور، أو الناس اللي عملت عمليات نقل أعضاء، زي مثلا نقل نخاع عظمي، او الناس اللي هي عملت مثلا نقل زي مثلا نقل كلى. كل الناس دي هي معرضة اللي هي يحصل لهم التهاب شديد من الفيروس المضخم للخلايا، طبعا لانهم بياخدوا ادوية مثبطة للمناعة. ايضا الناس اللي عندها اتش اي في، دول بيبقى عندهم نقص في المناعة بتاعتهم، وبالتالي لما يصابوا بهذا الفيروس بيحصل لهم مضاعفات خطيرة. من ضمن المضاعفات الخطيرة دهيت اصابات في الجهاز الهضمي. ممكن يحصل اسهال شديد، ممكن يحصل نزيف من الجهاز الهضمي، ممكن يحصل التهاب رئوي شديد. ايضا ممكن ده يؤثر على الخلايا الشبكية، ممكن يؤدي الى العمى، ممكن يؤدي الى التهاب في المخ، او تشنجات، او التهاب في الغشاء المغطي للمخ، اللي هي الأغشية السحائية. كل دي مضاعفات خطيرة ممكن تيجي للأشخاص اللي هم عندهم المناعة بتاعتهم ضعيفة. ايضا ممكن يحصل مشكلة من هذا الفيروس عند السيدات الحوامل. لو اصيبت لاول مرة سيدة حامل من هذا الفيروس، ممكن تنقله للطفل اللي هو الجنين اللي في بطنها، وبالتالي ممكن ينزل هذا الطفل مشوه، او ممكن ينزل قبل الاوان، وبالتالي يحصل اجهاض. او هذا الطفل ممكن يصاب فيما بعد ب ان هو ما يسمعش من احد الاذنين، وممكن ايضا الاذنين الاتنين يصابوا، وبالتالي يحصل فقدان للسمع كامل. طبعا ده ممكن يؤثر على الطفل في ان هو اساسا ما يحصلوش تواصل، او يحصل له ضعف طبعا في المعرفة والإدراك والدراسة، لأن السمع ده شيء مهم جدا بالنسبة للإنسان. أيضا ممكن راسه تبقى صغيرة، أو ممكن يحصل له تشنجات، أو ممكن يصاب المخ بتاع هذا الطفل، أو ممكن يصاب العينين بتاعت هذا الطفل تصاب بالعمى. وبالتالي مهم جدا الاهتمام بان احنا نشخص اذا كان هذا الطفل عنده عيوب خلقية من هذا الفيروس ولا لا. طبعا مهم جدا ان احنا نبقى عارفين ان هذا الفيروس الخطورة بتاعته في الاشخاص اللي هم عندهم ضعف في المناعة، او اللي هم عندهم يعني تصاب لأول مرة وتنقل هذا المرض أو هذا الفيروس للجنين بتاعها.
لكن زي ما قلت لكم الاشخاص الاصحاء اللي هم ما عندهمش ضعف في المناعة ما بيحصل لهمش اي مشكلة خالص، والمرض بيمر عليهم كأنه دور برد او انفلونزا او التهاب حلق عادي. طيب بالنسبة لهذا الفيروس، زي ما قلت لكم هو موجود عند الاشخاص في السوائل الجسم بتاعتهم. مع الأسف هذا الفيروس بيفضل موجود خامل طول العمر، لأن هو من فصيلة الهربز، والهربز الفصيلة دي بتقعد موجودة داخل الجسم الإنسان، تنشط فقط لو المناعة بتاعت الجسم ضعفت، لكن الجسم ما بيتخلصش من هذا الفيروس، بيفضل موجود على طول. لكن توجد أدوية تحسن من أعراض هذا الفيروس، بنديها للناس اللي هي حصل لها التهابات شديدة أو مضاعفات شديدة، خصوصا الناس اللي هي عندها HIV أو الناس اللي هي عندها ضعف في المناعة، زي جانسي كلوفير أو الفان جانسي كلوفير. الدوايين دول بيجيبوا نتائج ممتازة بالنسبة لهذا الفيروس. طيب بالنسبة لهذا الفيروس زي ما قلت لكم بينزل في حليب الثدي، موجود في السائل المنوي، موجود في البول، موجود في اللعاب، موجود في الدم، موجود في سوائل الجسم المختلفة. الناس اللي بتتعرض لهذا الفيروس عادة بيتعرضوا الناس اللي هي ليها علاقة بالأطفال الصغيرين، زي المربيات في الحضانات أو المدرسات أو اللي بيخدموا الأطفال في الحضانات أو المدارس بتاعة الأطفال. دول معرضين أكتر للإصابة بهذا الفيروس، لأن هم بيحصل نوع من أنواع التواصل ما بينهم وما بين الأطفال، وما بين اللعاب بتاع الأطفال يعني دايما بيحصل نوع من أنواع التلاصق ما بينهم وما بين الأطفال، وبالتالي معرضين للعدوى. وبالتالي حديث الولادة اللي أصيبوا بعدوى الفيروس المضخم أو الرضع اللي انتقلت العدوى في أثناء الولادة أو بعدها فترة قصيرة أو أصحاب الجهاز المناعي الضعيف، دول كلهم معرضين للإصابة بالفيروس. بالنسبة للأطفال الرضع، معظم الأطفال الرضع اللي هم عندهم فيروس المضخم للخلايا بيتمتعوا بصحة جيدة، مفيش أي مشكلة. لكن المشكلة بتحصل عند الأطفال اللي هم أساسا خدوا العدوى من أمهم أثناء فترة الحمل. نسبة منهم حوالي 10% منهم هم دول اللي بيصابوا بمشاكل في فقدان السمع أو تأخر النمو أو انخفاض الوزن بتاعهم، أو بيحصل لهم زي ما قلت لكم ولادة قبل الميعاد، أو اصفرار في الجلد، يرقان، أو بقع جلدية، أو تضخم في الطحال، أو التهاب في الرئة. كل الحالات دي هي بتحدث فقط بنسبة 10% من الأطفال اللي هم جالهم فيروس اللي هو سيتوميجالو فيروس أو تضخم الخلايا. الأشخاص اللي هم عندهم ضعف في المناعة دول بيجي لهم في عينيهم مشاكل، في الرئتين، في الكبد، في المريء، في المعدة، أيضا في المخ. بالنسبة للأصحاء البالغين بيظهر عليهم أعراض برد أو أنفلونزا، مفيش أي مشكلة بالنسبة لهم، يعني أساسا بيمر عليهم هذا الفيروس، ما يحصلش أي مشاكل بالنسبة لهم. وبالتالي دول مش محتاجين علاج خاص، دول ممكن ياخدوا أدوية مسكنات أو سوائل أو راحة، وبيحصل لهم يعني زوال للأعراض، لكن الفيروس بيفضل كامن عندهم طول العمر. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.